mes chers élèves, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. L'autre fois, on a essayé de comprendre les figures de style, mais j'ai oublié de vous expliquer la différence entre l'allégorie et la personnification. Je les ai oubliés, mais il n'y a pas de problème, je vais récupérer. Alors, on a l'allégorie. والفرق بينها وبين la personnification. Alors, l'allégorie, c'est quand on donne des caractéristiques humaines à une chose abstraite. D'accord? شي حاجة اللي هي abstraite. لأن la personnification قلنا ملي كنعطيو caractéristiques humaines à une chose اللي هي concrète. مثلا كنقولو la table danse. Une table ne peut pas danser. Donc, la caractéristique ou la caractéristique d'un être humain, une table. Mais la table concrète, une table, c'est une concrète, اللي كنلمسوها. إذا كنقولوا personnification. إلا كانت شي حاجة اللي كنلمسوها كنقولوا عليها personnification. ولكن إلا كانت شي حاجة اللي ما كنلمسوهاش غتقولي لي أستاذة شنو معنى كيفاش زعما شنو حاجة اللي ما كنلمسوهاش؟ نعطيكم اكزامبل. لا ليبرتي، لو كوراج، الحرية، الشجاعة، لو طون، لي سنتيمون، لي ديفو، لي برينسيپ، هادو ما كنلمسوهمش. sont des choses qui sont abstraites. sont des choses abstraites. sont des mots abstraits. مثلا كنقولوا le temps court vite. le temps الوقت كيجري كنقولوها بالدارجه. الوقت شحال كيجري راه نتوما كديروا لاليغوري ماشي البيرسونيفيكاسيون، لان لو طون شي حاجه اللي ابستريت ما كنلمسوهاش. لو طون ما عارفينش شنو لو طون. ملي تنقولك شي واحد هادوك لي سنتيمون ديالو ماتوا كنقولوا الاحاسيس عنده ميتين، كنقولوها بالدارجه الاحاسيس ديالو ماتوا. il n'a pas de sentiment. اذا هنا الاحاسيس ما يمكنلهمش يموتوا. اذا شي حاجه اللي هي abstraite اللي كنعطيوها كاركتيرستيك دان اتر هيومان كيتسمى اليغوري. الا كان داكشي اللي غنشبوه بلاتر هيومان كونكري كنلمسوه كنشوفوه، مثلا كنقولوا لا فوري دانس، لي زاربر دورم، هادوك كتسمى بيرسونيفيكاسيون لان لاربر شي حاجه اللي كونكريت كنلمسوها. لا طابل قلنا كنلمسوها. مثلا لو سوليل كنشوفوه كاين عارفين شنو هو. مي لو طون شي حاجه اللي ما كنعرفوهاش. الوغ هنا هادي لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي. اذا هنا غادي نقولوا غادي نعطيكم ان اكزامبل في انتيغون، la pièce de théâtre Antigone. Une jolie petite plante jaune jouait avec le vent. Une petite plante jaune jouait avec le vent. إذن هاد petite plante jouait واش لا plante كتلعب مع يعني كتقدر تلعب. لا petite plante jouait. إذن هادي كتسمى personnification. و avec le vent واش لو فون كيلعب. إذن l'allégorie. إذن هاد لا phrase فيها جوج، فيها l'allégorie et la personnification. ملي قلنا la plante jaune jouait، la plante ne peut pas jouer, c'est l'être humain qui joue. D'accord? Donc كتسمى personnification لأن une chose concrète. une plante كنشوفوها كنعرفوها كنلمسوها كنشوفوها كنعرفوها. مي ملي كنقولوا le vent avec le vent ça veut dire كتلعب مع شي حاجه qui est abstraite. donc le vent ne peut pas jouer. وما يمكنش نقولوا عليه personnification لأن il est abstrait, donc c'est une allégorie. D'accord? Le dernier jour d'un condamné, on a un autre exemple. Cette pensée seule est
jalouse chassant toute distraction. اذا داك نتوما مازال ما تلقاكم مازال ما وصلتوش لو ديرني جور باقي ما عرفتوش شنو وقع لو كونداني. هذاك لو كونداني امور كانت لابساه واحد الفكره اللي هي ما بغاش تحيد له من الراس، هي انه غادي يموت. كيقول لك عليها دابا سيت بونسي، هذيك الفكره سول بوحده الوحيده اي جالوز. علاش جالوز؟ مغياره، دائما مدحسالو في الافكار ديالو. جالوز شاسون يعني شاسي كيلك شوز، هي كتجري على كت يعني تذهب توت ديستراكسيون. يعني واخا كيبغي يفرح وينشط، مي داك لا بونسي سول اي جالوز كتجي كتزاحم لا ديستراكسيون، شي حاجه اللي كتفرحو. داكوغ؟ دونك هنا سيت بونسي سي اون شوز اللي هي ابستريت. بونسي فكره، ياك؟ سول وحيده، ممكن نقولوا فكره وحيده. واش الفكره كتكون وحيده وماشي وحيده عندها صاحبتها زعما؟ اذا هي عطيناها بان لا سوليتود ما كتعطاش لي شوز كي سون ابستريت، كنعطيوها اون بيرسون. دونك بما ان عطيناها لا بونسي دونك درنا تما اليغوري. اي جالوز، عمرك شفتو شي بونسي جالوز؟ سي اون لا فام كي جالوز ماشي لا بونسي. دونك بويسك تعطات لا بونسي دونك سي اون اليغوري. داكوغ؟ دونك هنا باش اللي سولني على لاليغوري وقال لي استاذه ما عملتيش لاليغوري، انا نسيتو، كنت غادي نعملو في البلاصه ديال يعني في لي فيغور دو ستيل، مي ماشي مشكله حنا تداركناه. و كنت عطيتكم تجاوبوا لي على الامتحانات ديال على الاسئله ديال فيغور دو ستيل، ما عاوش سولتكم عليهم لان كثروا علينا لي كور، ومهم كاين شي كراهات. دونك دابا جوج حاجات، يا اما غنعطيكم تخدموهم، نعاودو نخدمهم معكم فيديو، وهادوك اللي عندكم تجاوبوا عليهم وتعاودوا تصحوا راسكم لان انا كنت نصيفط لكم التصحيح، يا اما غادي تصحوهم راسكم. وما انا غنشوف شي طريقه كيفاش. دونك هنا سالينا الدرس سالينا هاد النقطه ديال لاليغوري مع البيرسونيفيكاسيون. كنتمنى انكم تكونوا فرقتوا بيناتهم. لاليغوري شي حاجه اللي ابستريت، ولا بيرسونيفيكاسيون شي حاجه اللي كونكريت. شكرا على تتبعكم. غنحاول ان نكمل معكم الدروس د اللغه كاملين باش تفهموهم ان شاء الله مزيان، ويكونش عندكم فيهم مشاكل، باش تمني نديروا ليكسبرسيون نديروا لي زيكزامان دروس اللغه نكونوا فضينا معاهم. شكرا لكم على تتبعكم، وانا مازال معكم باش نكمل معكم الدروس الاخرين.